هل تساءلت يوماً ماذا تخفي طبقات الأرض عن قصص الماضي؟ في كل موقع أثري، في كل حجر أو كسرة فخار، هناك دليل يكشف جانباً من حياة البشر الأوائل. بعد أن تناولنا في الجزء الأول النظريات الأسطورية والتفسيرات القديمة، ننتقل الآن إلى ما يقدمه علم الآثار من شواهد ملموسة. في كردستان اليوم، الأرض ليست مجرد تضاريس صامتة، بل سجل تاريخي حي يحمل آثاراً تركها الإنسان منذ آلاف السنين في انتظار من يقرأها. اشتركوا في القناة وابقوا معنا حتى النهاية في هذه الرحلة المثيرة عبر الزمن. تعد مناطق جبال زاغروس وطوروس التي تشكل قلب كردستان التاريخية من أغنى مناطق الشرق الأوسط بالمواقع الأثرية، مواقع تروي قصصاً عن آلاف السنين من الوجود البشري المتواصل. الأبحاث الأثرية تتركز بشكل خاص في هذه السلاسل الجبلية التي كانت على مر العصور ملاذاً طبيعياً ومصدر للموارد. ومن أبرز هذه المواقع تل حلاف، أحد أهم المواقع الأثرية في شمال سوريا بالقرب من مدينة رأس العين ساريكاني. هذا الموقع يعرف بكونه النموذج الأبرز لثقافة حلف التي ازدهرت بين عامي 6100 و 5400 قبل الميلاد. تميزت هذه الثقافة بالفخار الملون والمزخرف بدقة، كما يعتقد أنها تمثل واحدة من أقدم القرى الزراعية الكبيرة والمنظمة، مع أدلة على وجود شبكات تجارية واسعة. موقع آخر في رأس العين كان يعرف قديماً باسم سيخان أو سيكاني، يشتهر خاصة باكتشاف نقش ثنائي اللغة آرامي وآشوري، يعرف باسم نقش تل فخرية العائد إلى القرن التاسع قبل الميلاد. وقد كان هذا المكان مركزاً إقليمياً مهماً خلال العصور الآشورية والآرامية. أوركيش أو ما يعرف اليوم بتل موزان هي إحدى أقدم المدن الحورية في شمال بلاد ما بين النهرين. كانت عاصمة مملكة حورية مهمة ازدهرت في الألف الثالث قبل الميلاد. كشفت الحفريات عن قصر ملكي، معبد، ساحة عامة، وأدلة على نظام إداري متطور. تكمن أهمية أوركيش في أنها تمنحنا لمحة نادرة عن بدايات الحضارة الحورية. وأخيراً، موقع يعتقد أنه كانت مدينة شخن القديمة ثم شكنة أو شبت إنليل، عاصمة مملكة شمال بلاد ما بين النهرين. هذا الموقع يضم آثار مدن كبيرة مخططة بعناية وقصوراً ملكية، كما يظهر كيف أدت التغيرات المناخية إلى انهيار بعض المجتمعات الحضرية في تلك الحقبة. يعد جوبكلي تبة أحد أروع الاكتشافات الأثرية في التاريخ. إنه أقدم معبد معروف في العالم يعود تاريخه إلى العصر الحجري الحديث ما قبل الفخاري بين 9600 و 8200 قبل الميلاد. يتكون من دوائر حجرية ضخمة تضم أعمدة على شكل حرف T منقوشة بصور بارزة لحيوانات برية. تشير الأبحاث إلى أنه لم يكن موقعاً سكنياً، بل مركزاً احتفالياً جذب الصيادين والجامعين من مناطق بعيدة. جوبكلي تبة يمثل ثورة في فهمنا لأصول الحضارة، فقد سبق ظهور الزراعة والمدن المستقرة. أما حصن باغرادوان في منطقة قارص فهو قلعة تاريخية تعود للعصور الوسطى، تعاقبت عليها شعوب عدة من الأوراتيين والفرس إلى الرومان والبيزنطيين، ثم السلاجقة والكرد والعثمانيون. وتعكس القلعة الأهمية الاستراتيجية للمنطقة عبر العصور. حصن وأسوار آمد أو ديار بكر مدرجة على قائمة التراث العالمي لليونسكو، تعتبر من أطول وأقدم الجدران الدفاعية الكاملة في العالم. بنيت أولاً من قبل الرومان، ثم أعيد ترميمها وتوسيعها على يد حضارات متعددة بينها الكرد والمسلمون. تحيط بالمدينة القديمة وتضم بوابات وأبراجاً ضخمة تشكل تحفة معمارية عسكرية، وتجاورها حدائق هفشل
التي وفرت الماء والغذاء للمدينة لقرون طويلة. تشايوني تبديسي قرب آمد هو من أقدم مواقع الاستقرار الزراعي في العصر الحجري الحديث. يعود تاريخه إلى ما بين 10,200 و7,200 قبل الميلاد. هنا ظهرت أولى الأدلة على استئناس النباتات والحيوانات، وشيدت بعض أقدم المباني الدائمة. إنه موقع يكشف عن تطور تدريجي من القرى الصغيرة إلى مستوطنات أكبر وأكثر تعقيداً. وعلى ضفاف نهر دجلة تقع مدينة حسن كيف التاريخية، مدينة عريقة امتد تاريخها آلاف السنين من العصر الحجري الحديث إلى الرومان والبيزنطيين ثم العصور الإسلامية. ازدهرت بشكل خاص في عهد إمارة الأرطوقيين الكردية خلال القرنين ال12 وال13. تضم آثاراً بارزة مثل قلعة حسن كيف، الجسر القديم، المسجد الكبير، قصر السلطان ومقبرة زين البك. لكن هذه المدينة العريقة تعرضت للغمر جزئياً بمياه سد إليسو، مما أثار جدلاً واسعاً حول الحفاظ على التراث. وقد نقلت بعض آثارها إلى منتزه حسن كيف الثقافي القريب. وأخيراً تل أرسلان تبة قرب مالاطيا، موقع مدرج على قائمة اليونسكو. يعد من أقدم المراكز الحضرية في العالم. بدأ الاستيطان فيه منذ ال1000 قبل الميلاد، وازدهر في ال1000 خلال فترة أوروك. هنا اكتشفت بقايا قصر ملكي ضخم، معبد، مخازن، وأدلة على إدارة مركزية متطورة، مما يجعله شاهداً على بدايات نشوء الدولة والمجتمعات المعقدة. والآن ننتقل إلى إقليم كردستان. كما ذكرنا سابقاً، كهف شنيدر هو موقع أيقوني يقع في منطقة ميركاسور شمال العراق. تعود شهرته إلى اكتشاف بقايا 10 أفراد من النياندرتال، بينهم شنيدر واحد، رجل مسن عاش رغم إصاباته البالغة. أما شنيدر 4 فقد أثارت طريقة دفنه جدلاً كبيراً. هل وضعت الزهور عمداً في قبره كجزء من طقس جنائزي؟ الأبحاث الحديثة تشير إلى أن الزهور ربما وصلت عن طريق الحيوانات، لكن تبقى حقيقة واحدة، أن الكهف يقدم أدلة نادرة عن حياة نياندرتال في الشرق الأدنى، وعن تفاعلهم مع بيئتهم قبل ما بين 60 و45 ألف سنة. وبالقرب من السليمانية يقع كهف زرزي، موقع رئيسي من العصر الحجري الوسطي بين 20,000 و12,000 سنة قبل الميلاد. هنا عثر على أدوات حجرية دقيقة وصغيرة تعرف بالميكروليث، وهي السمة المميزة لثقافة الزرزي. تشير هذه الأدوات إلى تكيف مع بيئة الجبال والغابات، وإلى اعتماد السكان على الصيد وجمع النباتات. إنه مشهد مباشر للحياة قبل الثورة الزراعية مباشرة. أما جيرمو فهو واحد من أقدم القرى الزراعية المستقرة في العالم. يقع عند سفوح جبال زاغروس بالقرب من كركوك. تاريخه يمتد بين 7,000 و5,000 قبل الميلاد. جيرمو يمثل نقطة التحول من الصيد وجمع الطعام إلى الزراعة وتربية الحيوانات. كشفت الحفريات عن منازل مبنية بالطين، أدوات زراعية، حبوب مستأنسة كالقمح والشعير، وعظام ماعز وأغنام دجنت للمرة الأولى. إنه شاهد حي على بداية الحضارة الزراعية في كردستان. بعد أن استعرضنا شواهد الماضي في كردستان العراق، ننتقل الآن إلى كردستان إيران، حيث تكشف الأرض هناك عن صفحات أخرى لا تقل أهمية من قصة الإنسان القديم. كهف دو آشكافت يعد من أبرز الكهوف الأثرية في منطقة كرمنشاه غرب إيران، وهو موقع رئيسي لدراسة العصر الحجري القديم الأوسط، حيث عثر فيه على أدوات حجرية من الطراز المستيري المرتبطة عادة بإنسان نياندرتال. تكشف هذه الاكتشافات عن وجود بشري يمتد إلى عشرات الآلاف من السنين، مما يسلط الضوء على انتشار النياندرتال في منطقة زاغروس ودورهم في تشكيل تاريخها المبكر. وإذا انتقلنا قليلا نحو الشمال الشرقي نجد كهف كرافتو في محافظة كردستان الإيرانية قرب مدينة سقز. هذا الكهف الطبيعي الضخم لم يكن مجرد مأوى بشري منذ العصر الحجري، بل تحول في الفترة الهيلينستية إلى معبد مكرس للإله اليوناني هيراقل.
النقوش اليونانية المحفورة على جدرانه تشهد على هذا التحول، فيما تكشف الغرف والممرات المنحوتة عن استخدام الكهف لقرون طويلة كملجأ ومكان للعبادة في آن واحد. أما في محافظة أذربيجان الغربية بالقرب من أورميا، فيبرز موقع تبة حسن لو كواحد من أهم المواقع الأثرية في المنطقة. يعود الاستيطان فيه إلى الألف السادس قبل الميلاد، واستمر عبر العصور البرونزية والحديدية. اشتهر عالمياً بعد اكتشاف الوعاء الذهبي لحسن لو الذي يعود إلى حوالي 800 قبل الميلاد، ويظهر فناً غاية في التعقيد والثراء. يقدم حسن لو شواهد مهمة على المدن المبكرة والتحصينات والصراعات الإقليمية خلال العصور الحديدية، ليمنحنا صورة أوضح عن التحولات السياسية والثقافية في تلك الأزمنة. وفي العموم تكشف المواقع الأثرية الممتدة بين جبال زاغروس وطوروس عن ملامح حياة شعوب قديمة استقرت بين الوديان والتلال الصخرية، من الأدوات الحجرية والفخار المزخرف إلى بقايا الهياكل البسيطة وآثار الطعام. يتمكن الباحثون من رسم مشهد حي لحياتهم اليومية. هذه المجتمعات اعتمدت على الزراعة، الرعي والصيد، وأظهرت قدرة مدهشة على التكيف مع البيئة الجبلية القارسة واستغلال مواردها. لكن الأمر لم يتوقف عند حدود البقاء، إذ تعكس الرموز المنقوشة على الأدوات والفخار وربما بعض التماثيل الصغيرة حساً فنياً ورمزياً عميقاً وتطوراً ثقافياً مبكراً. ومع مرور الزمن بدأ التنظيم الاجتماعي يتشكل تدريجياً، فظهرت مجتمعات أكثر استقراراً مع تقسيم العمل وممارسات دفن معقدة، في مؤشر واضح على بداية تحول هذه المجموعات إلى كيانات حضارية أكثر وعياً وتنظيماً. ورغم صعوبة الربط المباشر بين هذه الحضارات القديمة والشعب الكردي بالمعنى الإثني الحديث، إلا أن الدراسات الأثرية والأنثروبولوجية تؤكد وجود استمرارية ثقافية وجغرافية لافتة في هذه الجبال. فالشواهد الأثرية تثبت أن شعوباً متعددة استوطنت زاغروس وطوروس منذ عصور ما قبل التاريخ حتى بزوغ الحضارات المكتوبة. هذه الشعوب بسماتها الجبلية وأنماط عيشها المستقلة شكلت اللبنات الأساسية التي تمازجت لاحقاً لتكوين جماعات إثنية أكبر، من بينها الأسلاف المحتملون للكرد. إن الاستمرارية السكانية والأنماط الثقافية المتشابهة عبر العصور تؤكد أن هذه المنطقة لم تكن مجرد موطناً عابراً، بل أرضاً حاضنة للتطور البشري والثقافي الذي أفضى في النهاية إلى تكوين هويات معاصرة. إلى جانب الأدلة المادية، تقدم لنا النقوش والوثائق القديمة المكتوبة بلغات وحضارات متعددة إشارات هامة حول شعوب جبال زاغروس وطوروس ومناطق كردستان التاريخية. هذه النصوص تكشف عن وجود جماعات جبلية فاعلة اتسمت بالاستقلالية وأحياناً بالمقاومة الشرسة، لكنها أيضاً تفاعلت وأثرت بشكل مباشر في التوازنات السياسية والاقتصادية في الشرق الأدنى القديم. وبهذا يظهر دور الجبال كساحة حضارية لا كحدود هامشية. العديد من الألواح المسمارية السومرية والأكادية والآشورية تذكر شعوباً سكنت شرق وشمال بلاد الرافدين في المناطق الجبلية الوعرة. أسماء مثل كوتيوم موطن الجوتيين، ولولوبيوم موطن اللولوبيين، وهورو أي الحوريين، ونايري تتكرر في السجلات التاريخية. فعلى سبيل المثال يذكر نقش الملك الأكادي نارامسين حوالي 1250 قبل الميلاد حملته ضد اللولوبيين، وقد خلد ذلك في نقش النصر في سربلز هاب، حيث يظهر الملك منتصراً على ملوك الجبال كشاهد مادي على هذه الصراعات المبكرة. كذلك تصف النصوص الآشورية في الألفية الأولى قبل الميلاد بلاد نايري باعتبارها اتحاداً قوياً ومنظماً لقبائل جبلية شكلت تهديداً متكرراً للإمبراطورية الآشورية، وكثيراً ما تطلب الأمر حملات عسكرية واسعة لإخضاعها ولو مؤقتاً. هذه الشهادات لا تقدم فقط أسماء لمناطق وشعوب،
بل ترسم صورة عن كيانات سياسية واجتماعية متماسكة امتلكت هياكل قيادية وتحدت القوى العظمى في السهول منطلقة من جبال ميسوبوتاميا. كما تكشف نصوص أوغاريت وماري والأناضول عن انتشار الحوريين والحيثيين في المناطق الجبلية وسهولها. فالمراسلات الدبلوماسية الحيثية على سبيل المثال تشير إلى تحالفات وصراعات مع قبائل وممالك جبلية على حدود الإمبراطورية. هذا الحضور الواسع للحوريين الذين يعتقد أنهم لعبوا دورا مهما في تشكيل المشهد الثقافي واللغوي للمنطقة يؤكد أن هذه الجبال لم تكن هامشا، بل كانت ساحة نشاط حضاري وسياسي مؤثر شهدت بناء ممالك وتطوير ثقافات فريدة. وفي القرن الخامس قبل الميلاد يقدم لنا المؤرخ والجندي اليوناني كسينوفون شهادة مميزة، ففي كتابه الشهير الأناباسيس أو مسيرة 10,000 وصف شعبا جبليا يدعى الكاردوخ، فقد تحدث عنهم كمحاربين أشداء شديد البأس لا يخضعون لسلطة الإمبراطورية الفارسية القوية، ويقطنون منطقة وعرة تتطابق تقريبا مع جنوب شرق الأناضول وشمال العراق الحاليين. إن التشابه الصوتي اللافت بين اسم كاردوخ وكرد إلى جانب الوصف التفصيلي لنمط عيشهم الجبلي المستقل والمقامم يجعل من هذه الشهادة وثيقة محورية في النقاش حول الأصول التاريخية للكرد، فهي تقدم نظرة خارجية معاصرة على شعوب عاشت في قلب الجبال وأسست لنمط حياة ما زال حاضرا في الذاكرة التاريخية حتى اليوم. على الرغم من غياب خرائط بالمعنى الحديث في العصور القديمة، لعبت النصوص الجغرافية اليونانية والرومانية دورا أساسيا في توثيق التوزيع السكاني والجغرافي للمنطقة. هيرودوت القرن الخامس قبل الميلاد وصف الميديين والشعوب الجبلية في زاغروس مشيرا إلى خصائصهم الثقافية والسياسية. سترابو القرن الأول قبل الميلاد قدم أوصافاً جغرافية وسياسية مفصلة لمناطق شرق الأناضول والشمال الشرقي من بلاد ما بين النهرين، مبيناً مواقع الشعوب الجبلية وطرقها التجارية. بطليموس القرن الثاني الميلادي في كتابه الجغرافيا ذكر أسماء أماكن وقبائل تتوافق مواقعها مع المناطق التي سكنها أسلاف الكرد، موفراً إطاراً جغرافياً لدراسة انتشار هذه الجماعات. هذه النصوص المعتمدة على الأوصاف المكتوبة وروايات المسافرين تقدم صورة تقريبية لانتشار الشعوب الجبلية عبر العصور، وتكمل المعلومات الواردة في نصوص بلاد الرافدين ونقوش الملوك الأكاديين والأشوريين. في القرن الثاني عشر الميلادي أقر السلاجقة رسمياً مصطلح كردستان كولاية إدارية تشمل أجزاء من شرق الأناضول وشمال بلاد الرافدين وغرب إيران. كما أشار الجغرافيون العرب والفرس مثل ياقوت الحموي وابن حوقل وابن بطوطة إلى مناطق جبلية مأهولة بأغلبية كردية، ما يعكس وعياً مبكراً بوجود هذه المنطقة. مع توسع التواصل بين أوروبا والدولة العثمانية، بدأ رسامو الخرائط الأوروبيون اعتماد مصطلح كردستان لتحديد المناطق الجبلية الواقعة بين الأناضول وإيران والعراق، كما في خرائط ماركاتور والخرائط الإيطالية والفرنسية. لاحقاً أصبح كردستان جزءاً أساسياً من الخرائط السياسية والإثنوغرافية الأوروبية. أظهرت خرائط المستشرقين والرحالة مثل كارستن نيبور وخرائط ياريتش وجورج كورزون كردستان بوضوح كمناطق مأهولة بالأكراد ضمن الإمبراطوريتين العثمانية والقاجارية، مع تسميات مثل كردستان أو بيس دي كورد. تظهر هذه الخرائط والنصوص من القديم إلى الحديث ليس فقط مواقع الجبال والسكان، بل أيضاً وعياً تاريخياً متزايداً بالخصوصية الجغرافية والثقافية للمنطقة، وتدعم فكرة استمرار الهوية الجبلية التي تطورت لاحقاً لتصبح الهوية الكردية. الارتباط بهذه الشعوب القديمة من الجوتيين واللولوبيين والحوريين إلى الكاردوخين لا يعني بالضرورة أن الكرد أحفاد مباشرون لشعب واحد بعينه، بل يعكس عملية تاريخية طويلة من التمازج والتطور الثقافي والديموغرافي في منطقة جبلية محددة. هذه الجبال بوعورتها وحدودها الطبيعية شكلت بوتقة صهرت جماعات متعددة وأسهمت في بلورة سمات مشتركة، منها الاستقلالية وروح المقاومة والتشبث بالهوية الجبلية.
وهكذا تشكلت تدريجياً هوية الكرد كامتداد تاريخي حي للشعوب الجبال قبل ظهور مفهوم القومية الحديثة. لم يعد مفهوم كردستان مجرد فكرة حديثة ارتبطت بالوعي القومي في القرنين الأخيرين، بل هو حقيقة جغرافية وتاريخية وديموغرافية متجذرة عبر العصور، حتى وإن اختلفت التسميات المحددة للمنطقة عبر الأزمنة. إنها ليست منطقة وليد تصورات سياسية معاصرة، بل هي امتداد طبيعي لتاريخ طويل وحضارة غنية، شكلت موطناً لشعب حافظ على هويته وخصوصيته على الرغم من تعاقب الإمبراطوريات وتغير الحدود السياسية. لفهم عمق هذه الحقيقة لابد من النظر إليها من 3 جوانب مترابطة: جغرافياً وديموغرافياً وسياسياً. أولاً، جغرافياً. لم يكن مصطلح كردستان تسمية عابرة أو حديثة، بل ارتبط منذ قرون طويلة بإقليم جغرافي مميز يمتد عبر الهضبة الإيرانية وشمال بلاد الرافدين وشرق الأناضول. هذه الرقعة الجبلية الممتدة من سلاسل زاغروس حتى طوروز شكلت عبر طبيعتها الوعرة وحصونها الطبيعية موطناً لشعوب جبلية عرفت باستقلاليتها وصلابتها. وقد ساعدت هذه الجغرافيا الوعرة في الحفاظ على سمات ثقافية ولغوية مميزة عبر العصور، كونها مناطق يصعب غزوها أو دمجها ثقافياً بشكل كامل. إن الحدود الطبيعية من القمم الشاهقة والوديان الخصبة إلى منابع الأنهار الكبرى منحت المنطقة شخصية جغرافية واضحة حتى في غياب حدود سياسية ثابتة. ثانياً، ديموغرافياً. على امتداد التاريخ اتسمت هذه المنطقة بغالبية سكانية كردية ناطقة بلهجات متعددة من اللغة الكردية ومحافظة على عادات وتقاليد ثقافية مشتركة. وعلى الرغم من التنوع الداخلي والتحولات الديموغرافية التي شهدتها المنطقة بسبب الهجرات والفتوحات، ظلت الهوية الكردية هي الغالبة في هذه الرقعة، مما منحها اسمها وخصوصيتها وأدى إلى إشارة المؤرخين العرب والمسلمين الأوائل إلى أرض الكرد. وقد حافظ الكرد عبر الأجيال على تراثهم الشفهي، لغتهم وممارساتهم الاجتماعية، وهو ما جعل الوجود الديموغرافي الكردي سمة ثابتة ومحددة لهذه المنطقة حتى قبل بروز الوعي القومي الحديث. ثالثاً، سياسياً. لم تعرف كردستان في معظم مراحل تاريخها دولة قومية موحدة بالمعنى الحديث، باستثناء جمهورية مهاباد عام 1946، بل كانت في الغالب فضاء لمشيخات وإمارات كردية محلية، بعضها وصل إلى درجة كبيرة من القوة والتأثير الإقليمي. هذه الكيانات كالشداديين في أرمينيا، الرواديين في أذربيجان، الحسنويين والمروانيين في شمال بلاد الرافدين، وصولاً إلى الأيوبيين الذين أسسوا إمبراطورية واسعة كان لها نفوذ وأثر كبير في التاريخ المنطقة ككل، جسدت أنماطاً من الحكم الذاتي أو شبه المستقل. وقد حافظت هذه الإمارات على طبيعها الكردي الخاص، وإن كانت تخضع أحياناً لولاءات اسمية للقوى الإقليمية الكبرى مثل الآشوريين والفرس والرومان والعرب والعثمانيين والصفويين. إن هذا النمط التاريخي من الاستقلال النسبي مع حفاظ هذه الكيانات على خصوصيتها الثقافية والإدارية هو الذي منح كردستان طابعها السياسي الخاص ورسس وجودها كحقيقة ممتدة عبر الزمن وليست مجرد منطقة جغرافية. تطور مفهوم كردستان لم يكن خطياً أو متفقاً عليه دائماً، بل هو نتاج تفاعلات تاريخية وسياسية معقدة انعكست على وعي الشعب الكردي وعلى مواقف القوى الإقليمية والدولية على حد سواء. بدأ المفهوم بالتشكل تدريجياً عبر الاستمرارية الجغرافية والديموغرافية للشعب الكردي في منطقة محددة. إن ترسيخ الاسم في العصور الوسطى على يد السلاجقة كولاية إدارية،
ثم تكراره في مصادر جغرافية وأدبية مختلفة، عزز من وجوده كحقيقة جغرافية وديموغرافية ملموسة. هذا الوجود التاريخي الطويل هو ما منحه الشرعية الأولى كإقليم مميز. مع بزوغ فجر القومية في القرنين 19 والعشرين، تحول مفهوم كردستان من مجرد وصف جغرافي إلى رمز للوعي القومي الكردي. أصبح ينظر إليها كوطن للأمة الكردية، ما أدى إلى بلورة فكرة كردستان الكبرى الموحدة كطموح سياسي. هذا التخيل القومي استند إلى وجود تاريخي وجغرافي وديموغرافي طويل الأمد، ولم يكن اختراعاً من العدم، بل كان بناءً فكرياً على أساس واقعي متجذر. في المقابل، شهدت فترات مختلفة، خاصة في القرن العشرين، محاولات سياسية متعمدة لإنكار وجود كردستان ككيان جغرافي أو ديموغرافي مستقل. بعد انهيار الإمبراطورية العثمانية وتقسيم المنطقة بين دول جديدة، تركيا، العراق، سوريا وإيران، اعتبر مفهوم كردستان تهديداً لوحدة هذه الدول وسيادتها. أدت هذه السياسات إلى محاولات طمس الهوية الكردية وتغيير التركيبة الديموغرافية للمناطق الكردية، وإنكار أي وجود تاريخي أو ثقافي متميز لها. هذا الإنكار يعكس محاولة إلى إعادة تعريف الجغرافيا والتاريخ بما يخدم مصالح الدول القائمة، ويخلق تحديات مستمرة للشعب الكردي. يظهر هذا التحليل أن كردستان لم تكن مجرد تسمية عابرة أو نزعة قومية حديثة، بل هي حقيقة جغرافية وتاريخية وديموغرافية متجذرة عبر العصور. لقد تشكلت هذه الحقيقة من خلال الوجود المستمر للشعب الكردي في هذه الرقعة من العالم، رغم اختلاف أشكال الاعتراف بها أو محاولات إنكارها عبر الزمن. إن هذا الامتداد التاريخي والثقافي هو الأساس الذي تبنى عليه روايات الأصول، ومن هذا الجذر العميق تستمد الهوية الكردية قوتها. كما يوفر هذا العمق إطاراً لفهم التحديات المعاصرة المرتبطة بالهوية والحقوق والسيادة، ويمنحنا في النهاية رؤية أعمق لطبيعة المشهد السياسي والإنساني في المنطقة.